رفض باش نمشي البحر ولا ايطاليا ولا جهات اخرى لان قمرت على رجوله الجزائر، الجزائريين. الجزائريين نعرفهم رجال واصحاب مبدا، ما كيف نقولوا احنا بلغتنا رجال، الناس تفهم انا الرجوليه. قمرت عليهم، نعرفهم رجال. والله والله فكرت انا، خاطر فما شكون قال لي هو عندنا البحر وايطاليا وكذا، قلت له لا، قلت له طلاين يبيعوا الواحد ويشريوه بلفته. ايه عندهم عندهم شهامه ومروءه، شهامه ومروءه ورجوليه. ورجوليه. الجزائر بلاد الرجال، مش البلاد المنافقين. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie.